اسمعوا يا دراري، العيد راهو قرب هكذا، دوك نديكم عند سي ابراهيم مول الباطا، ما تبهدلونيش معاه. انا ما تشهيش كيما هو. وانت واش يا حفظ قرقط له كاع شعرو. قص لي بزاف. شوف خوك، شوف، يليق تكونوا كيف كيف من الصبع الصغير حتى الصبع الكبير هكذا. يوم ريدي شوف les mocassins معاك، شحال تلبس les classiques نهار العيد. ماما دي ماشي مليحة، حبيت Air Max كيما هادية. انا لاريني بكري. هيا تبعوني يلا. وانت وعلاش كنت تدمع لهيه؟ وعلاش كنت تدمع؟ ضحكوا عليا قالوا لي شعرك قصير. تستاهل دكتور، نحي لك بولازير ومن كاع تخرج من الدار. لا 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 لا، يلا روح دي حوايج عند امك ليه، روح. عجبوني حوايج. اجري اجري، ما عجبوكش الوضيله، اجري يلا يلا دراري. يوم Air Max l'araignée، شحال يديروا Air Max ورتيلا هذاك؟ Air Max دير 600,000 والاخرى دير زوج حجر. بصح ماما دي موديشينا ماشي حره، تاعي حره. ماشي حره، عندك حره؟ عندي حره تانيك دير زوج حجر اختي. OK بعطيلو وحده حره وهذا la pointure تاعو سي، ومن بعد باباكم يجي يخلص. بكري يلا خفوا روحتيكم. بابا هيا نجري، عندي صباط على الماس. هيا طلاه يا طلاه بعقلك. هيا انت لهنا قول للحاج ابراهيم يطيب مليح الغريبيه، قول له من بعد يجي يخلصك بابا. يلا. يوم مساء الخير. مساء الخير اختي، ça va؟ ça va الحمد لله. الله يخليك. جيت نشري gâteau. gâteau ان شاء الله في la date قريب العيد. كاطو تاع العيد؟ oui خيري هاوليك شوف قدامك. عطيني كاطو تاع العيد وخلاص، 30 حبه هكذاك. 30؟ الو oui راجلي. اسمع انا اليوم اسمح لي بصح الكاطو تاع العيد وقتلني بالعيا، نفطروا عند يماك ماذا بيك. صح. بكري اسمعني، حب ناكل كاطو. شفتي طب تشطبوا لي داتو بلا عيما. صوتي صوتي. ما تقدرش. اسمع ندير لك كورديشه. يا خلاص. هيا نوض نوض. ولا عزبابه ولا جاز. ما كاش. جيب لي غريبيه. سير طلع سير. يا واحد السرقة يا. والله ما كاين يا بابا. يلا وجدي الكرافاج، او عندك الفيران اللي هنايا سراقين الكاطو. يوم يا عمري على الشابات تاعي، كولوا كولوا الكاطو هدايا بزاف بنين، درتو ماماكم. كولوا كولوا. ما كنت تقولي لي في كاطو تاع العيد، واش نحط لهم انايا الناس غدوه؟ دا كاطو تاع العيد، سمحي لي انا ما كنتش على بالي بلي هذا درتي gâteau pour les enfants. معليش normal انت تعرفي ديري كاطو، زيدي ديري لهم غدوه. اي معليش بصحتهم. كولوا بناتي كولوا، هاكي هاكي كولي كولي كاطو تاع ماما، تعرف طيب ماما. هاك روح اجري ال pâtissier لتحتها، قولوا 30 حبه تاع الكاطو تاع العيد، وبالك باباك يشوفك طالع بالبوايط. بكري لا ما نخرجوش انا وياك، حنا دايما هكذا ولاد الشهداء. يلا واش ولاد الشهداء هذا؟ تاع كمارتك ها، هذوك يدوا ال pension وانت لا لا تسلك هذاك الشعر يا يما لازم لك القرداش. روح جيب لي l'eau de Cologne من عند امك، اجري اجري اجري. يوم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. هاي سيليكسيونيتو كاع répertoire envoyé. C'est bon، هكا الواحد دار الواجب باش ما يقولوش ما غافرتش عليهم ولا. بكري هيا يا جاري العزيز، نبقيك على خير. ها لا لا مناسبة أخرى والله، غير مازال عندهم الجيران وعندهم عمومهم وخوالهم. هاي هاي سلام السلام. بابا ما عطاناش دراهم. هاي 5000 اقسموها، ما تبهدلونيش قدام الجيران. هاي اليوم dérangement. oui خالي، لا خالي على بالي بعث لك message قبل الوقت، على بالي راك تعرف غدوه العيد يروح ال réseau ما كاش كاع ال réseau، alors قلت نغافر عليكم قبل الوقت وخلاص. اسمح لي خالي. هاي صحيت، صح عيدك خالي. يا ايه معليش قبل الوقت معليش. هاي صح، bonne nuit. بكري بابا نروحوا عند ماني خلاص، نروحوا نفطروا. والجار اللي داوسنا معاه في رمضان ما هضرش معاه، ما سلمش عليه. اغلق، ما راهوش من داقمك. ويقول لي باباك لازم تسبقوه في السلام، هذا راهو عيد يا دراري. يعطينا دراهم ما عندوش. هاي قدامي اليوم هذا هو النهار اللي نعيا فيه، شي يحبوا يسلموا. الحريق الكاطو الحريق. السلامة، صحة عيدك خويا، كل عام وانت بخير ان شاء الله. شي تحبوا تعيدوا تسلموا، انا ما سلمش يا اخو. شو تاع دورسو سلم عليه اربعة. يدير الحديد بوجهه هذا. شو تليفوني عنده؟ تاع la chaîne هذا شريكي. تاع la chaîne. La chaîne يخدم واحد جميعها. شو هذا؟ يضرب ما تيجي انا ما نروحش له. قلت راجل بتروح تسلم عليه زعما. شحال تقطعوا يا خالتي. لا لا صراحة معاهم. بابو هاتشو العيبه. زعما يحطوهم الجامع يتستفوا زعما يتستفوا. قاعد تسلم في تطرح له انا ما نروحش. شو كدير انت؟ اسمح لي يا اخو هروني بالتسلام. هذا ماشي عيب. تهريت خلاص. هاي مليحة هذه. اسمع هذاك باكي يجي يسلم عليا. oui ايوا هادو مصباحهم يشوفوا فينا بالك. parce que انا عام ما هضرتش معاه. ليك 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 ايوا انا اقسم بالله لو كان ما يجوش انا والله ما نروح خو. هذه حاجة باينة هذه قولها وعاودها. شو كان موقفين شو؟ سما سنة انا ما نروحش. بالك يجوا. طلع نرقدوا. تاع رقاد هذا ماشي عيد، العيد تاع رقاد. بكري يا اخو غريبيه تاع عماري شحال بنينه. انا عجبتني الشخشوخه دارت لي الدوخه. شام عمار باللحم. اسمع الدار ما عطوني بابا وراها. تراها. راه وين نقسمهم؟ ولا غير بيان قطعت الصباط. نقسمهم؟ ايه نقسمهم على زوج. يا قسمهم. علاش قسمهم؟ قلت لي قسمهم. قال انا عمي باش يقسموهم ماشي هنايا. اليوم. هاي بقى على خير عمر خويا، بقى على خير. بابا صحة عيدك. صحة عيدك انتي. جيتو من عجل دراهم العيد. قلت لكم هاك انت 10000 وهاك انت 10000. هاي. بابا 10000 ما درنا والو، اعطيني 100000. 100000 بكري. بابا نبيع لك قطع صباطو. زين هنا. زين قطع الدراهم تاع مقبيله. قولي لي شو وجده؟ يا والعيد كبير باش تعيد. والله ما نشري لك. اهلا اهلا جاري. تفضل جاري العزيز، واش راك؟ لاباس؟ السلام عليكم. واش راهي العيشة؟ لاباس والله الحمد لله. تفضل. سلام سلام. اهلا اهلا اهلا. تفضل زوج. مرحبا هذا. مرحبا بك. واش راك؟ سي عمر عسلامة. صح بنتي عندها الحق عبالك وطاح الليل. احنا ما عندنا لهم صحايتكم، اللي حب يجي يجي، اللي ما جاش ما جاش. شنو اللي ما جاش ما جاش؟ انا مرتي العزيزة دارت هاد الكاطو كامل وما يذوقوش الضياف. ما تخافش كاين ال congélateur نعرف نحضرو في العيد الكبير. مساكن حين ياكلو congelé. بهدلتوني. ديروا لي الريحة. واسمها l'eau de Cologne. روح يا وليدي احنا الله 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 يا مولانا كن معانا. هذا عيد. الله قدامي قدامي. انت تحب الدراهم مفوت على الدراهم. طوم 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 طوم.